ديما كنسول راسي، واش حب البلاد هو drapeau في التصويرة ولا أغنية في ال terrain، ولا كاين شي حاجة أكبر من هادشي؟ الوطنية الشعارات سهلة بزاف، أي واحد يقدر يغوت في ال terrain ولا ممكن يدير هاشتاغ ويقول أنا كنموت على البلاد، وهادشي زوين وكيفرح. ولكن واش بصح هادشي هو اللي كيبني الدول؟ الوطنية الحقيقية هي ملي كتسد الروبيني باش ما يضيعش الماء، حيت عارف بلي البلاد محتاجة ليه. الوطنية هي ملي ما كتلوحش الزبل في الزنقة، حيت كتحس بلي الزنقة بحال شي دار كبيرة. الوطنية هي ملي كدير خدمتك بضمير، حيت عارف بلي التطور ديال المغرب كيبدا من عندك انت. الفرق كبير بين واحد كيعيش بالوطنية كمنهج حياة، وبين واحد كيتفكرها غير في المناسبات ولا فاش كيكون الرباح. الحب الصادق هو الغيرة على المصلحة العامة والالتزام بالقانون، وخا ما يكون حتى شي واحد حاضيك. في الاخر البلاد محتاجة للافعال اللي كتبني، وماشي غير الهضرة اللي كيتنسى. الوطنية ماشي شعارات كيتعلقوا، الوطنية هي قيام كيتعاشوا كل نهار. كون انت هو التغيير اللي بغيتي تشوفه ان شاء الله من هنا لقدام. السلام عليكم.